كان متشوقا لدخول شهر رمضان يرجو فيه العفو والرحمة والغفران، فلا تراه إلا يتنقل من طاعة إلى طاعة، ولا يكاد أن يفرط من رمضان بساعة، فهو في النهار في قراءة قرآن وصدقات وصيام، وفي الليل في ذكر لله عز وجل وصلة أرحام وقيام، وما بين ذلك فهو في تضرع ودعاء ومناجاة لربه وبكاء. فحين ينظر الناظر إليه يقول هنيئا له هذا الاجتهاد، هنيئا له هذا الاجتهاد. وهكذا والله تكون المنافسة بين العباد. ولكن إخوة الإيمان، هناك شيء واحد يكدر صفو هذا العابد، وهو أنه محروم من المغفرة في هذا الشهر. أجل، محروم من المغفرة في هذا الشهر الفضيل. بل ولا ينظر الله عز وجل إلى ذلك العمل الجليل. فلماذا يا ترى؟ وما السبب؟ فتعالوا عباد الله واستمعوا معي حتى يظهر لكم السبب جلية. فعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: تعرض الأعمال في كل يوم خميس واثنين، أي تعرض الأعمال على الله في كل يوم خميس واثنين، فيغفر الله عز وجل في ذلك اليوم لكل عبد لا يشرك بالله شيئا إلا رجلا كانت بينه وبين أخيه شحناء، فيقال: انظروا هذين حتى يصطلحا، انظروا هذين حتى يصطلحا، انظروا هذين حتى يصطلحا. فلا إله إلا الله. كم في هذا الشهر من عبادات، وكم في هذا الشهر من صلوات، وكم في هذا الشهر من صدقات، وكم في هذا الشهر من أدعية وأذكار، وكم في هذا الشهر من توبة واستغفار، كم في هذا الشهر من تبتل وصيام، كم في هذا الشهر من بر للوالدين وصلة أرحام. ومع ذلك عباد الله لا يغفر لهذا العبد في هذا الشهر، بل ولا ينظر في عمله. أجل إخوة الإيمان، فأي خسارة هذه، وأي مصيبة تلك